حبيب الطفولة بغنى وفنون وكلك معاني وكلك مرور. حبيب الطفولة بغنى وفنون وكلك معاني وكلك مرور. قدمت فايزة أحمد أغنية يا شهر الصوم. تمكنت هذه المطربة من الدخول إلى كل المناسبات من خلال أعمالها المميزة التي توجتها بأغنية ست الحبايب. ست الحبايب يا حبيبي. توفيت فايزة أحمد في العام 83 بعد رحلة طويلة في عالم الفن.